أبتدئ هذه الحفلة وأدعو أول الخطباء محمد توحيد من الصف الثاني من قسم الخاص أن يأتي إلى المنصة ويخطب خطبته حول الموضوع الشهادة. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض ثم استوى على العرش وهدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الموقر وإخواني الكرام، قد تلوت أمامكم آية من سورة البقرة وأريد أن أقدم حولها كلمات عديدة أمامكم. الشهادة هي النعمة الجسيمة التي تمناها سيد الكونين محمد العربي صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الألفاظ التي جاءت فيما رواه البخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيديه وددت أني أقاتل في سبيل الله فأقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. رواه البخاري. والشهادة هي الهدف المنشود والغاية الحقيقية الأصيلة التي جعل حنينها الصحابة مصرين إليها، فخاضوا في المعارك والحروب كي تجرعوا كأس الشهادة، وفوضوا أنفسهم إلى ربهم لأنهم كانوا على علم جم أن منزلة الشهداء عند الله رفيعة جدا، كما أشار إليها القرآن الكريم بقوله: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كان المسلمون في العهد النبوي يبغونها عن الشهادة كان المسلمون في العهد النبوي يبحثون عن الشهادة ويبغونها في كل غزوة ومعركة ويتوخون أن يرزقهم الله الشهادة. فقد شهد سيدنا أنس بن النضر غزوة أحد بأبهة عظيمة وتجرع كأس الشهادة، فكان على بدنه 80 غربة ونيفا ما عرفت أخته إلا بأنامله. وكان عمرو بن الجموح صحابيا أعرج، وكانت أمنيته أن يمشي في الجنة بعرجه، فاستأذن النبي صلى الله عليه وآله وسلم غير مرة، وأخيرا شهد غزوة واستشهد فيها. قتل الكفار سيدنا حمزة رضي الله عنه عم النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، ومثلته هندة زوجة أبي سفيان رضي الله عنهما بالقساوة ومضغها، فمنذ ذلك اليوم دعي بسيد الشهداء. أيها المستمعون الكرام، كذلك تمتع الرجال من الصحابة بالشهادة، كذلك تمتعت بها النساء من الصحابيات أيضا، على رأسهن اسم السيدة سمية رضي الله عنها. وما كان الغلمان والولدان متخلفين عن الشهادة في العهد النبوي، بل يحسبونها شيئا ثمينا ويسعون كل آن إليها مجاهدين في سبيل الله، وكانت أنفسهم تتوق إليها كل حين فشهدوا الغزوات ونالوا الشهادة. وحاكم عمير بن أبي وقاص رضي الله عنه يتمنى أن يشهد غزوة أحد وينال الشهادة، لما أجازه الرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جعل وجهه يتلالو كالبدر ويتهلل بشرا، فشهد الغزوة مع المجاهدين وتسابق كثيرا من الشيوخ والشبان حتى استشهد ونال تذكرة الجنة. وهكذا كان شأن جميع الصحابة، فإنهم يتنافسون فيما بينهم، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
كذلك نجد 100 من الشهداء يشهد التاريخ حنينهم على الشهادة. رزقنا الله وإياكم الشهادة وجعلها نهاية أماني. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.